الناس ديال اكادير، مرحبا بكم في اول pâtisserie خاص ببيع الحلويات المغربية التقليديه، وكذلك كيديروا service traiteur اللي هو دار الهماوي. ودابا يلا نضرب بكم دويره في المحل باش نشوفوا شنو متوفر عندهم. اول حاجة منين كتدخلوا المحل غادي تلقاو بزاف ديال الانواع ديال الحلويات اللي غادي تلفكم، ما غاديش تعرفوا شنو غادي تختاروا في الاخر. donc كتلقاو الحلوة البلدية اللي هي ما كتختارش كل دار. غادي تلقاو بزاف ديال الانواع ديال الصابلي بحال sablé pistache، sablé Nutella، sablé confiture. كذلك غادي تلقاو حلويات ديال اللوز، هاد الحلوة هادي غير ديال الناس الذواقه وديال العشاقه. غادي تلقاو كذلك les sablés بجميع الانواع ديالو، غادي تلقاو كذلك الفقاس حتى هو بجميع الانواع ديالو، les sablés diamant. غادي تلقاو كذلك المملحات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله les plateaux كيهماويين وفيهم الطربوش اللي هو اللوغو ديالهم، وكذلك كتلقاو بليغات اللي كيرمزوا للثقافة المغربية التقليديه. بالنسبة l'adresse تقريبا كلشي كيعرف مدرسه الواحه، غادي تكونوا طالعين بحال طالعين السلام تقريبا واحد جوج ديال الدقائق غادي تبان لكم résidence اتران اولا اقامه اتران، المحل كاين تما، ومرحبا بالجميع.